لسه ما جاوب غوار افندي؟ عم بطلبه بس النمرة على طول عم تطلع مشغولة. حاول مرة تانية. معلمي هلا لو فضي الخط فكرك رح يعلق معنا؟ يلا يلا خدني لعنده قبل ما نضيع الوقت. تأمر شوكت بيك، على كل نوصل لعنده أسرع من التليفون. امشي. حسني إذا جايبهم معك ما بفتح لك. مين؟ منين فتي؟ أنا ما رحت. لكن وين كنتي؟ بالحمام. شو هي؟ بوسة الحمام. فهمنا يا لوح، روحي ستري وليه؟ ما بفتح لك إلا إذا بتاخذ هالمصيبة. ها؟ إيه بدي إلا عن شوكت بيك أهلي. مين لوح ولا؟ افتكرتك لوح تاني. نعم؟ قصدي تضرب بقصدك 100 مرة. وين التماثيل؟ السهران فيهم، إن شاء الله بكرة بيكونوا عندك. إلك شهر عم تقلي بكرة. العلة مرتي مسافرة وأنا رجل أعمال محترم، لأيمتى بدي ضل أكذب على الزباين؟ بوعدك إنه بكرة. شو الفايدة من وعدك؟ الصفقة كلها طارت من إيدي. هات العقد. طول بالك. هات العقد، ما بقى بدي إياها الشغلة. هات. تفضل. هات. هات الرعبون. تفضل. Bonsoir. Bonsoir. منو هي؟ صديقتنا جاية من الضيعة لعنا تقعد لها كم يوم. وهيك بيلبسوا بالضيعة؟ من ضيعة فرنسا. وشو اسمها؟ بيجو 404. كم حصان هي؟ S'il vous plaît. بقدم لك شوكت بيك. Enchantée. بيشتري من عندي التماثيل بالجملة وببيعهم بالمفرق. ومنقدمهن هدايا للحلوين. ميرسي. دخيل الله شو هاد. هلا انت كام قطعة صرت مخلص؟ 20. ما بصدق لشوف بعيني. وفي 5 بالفرن. هي 1 2. شي ناهي والله. لكن كتير تأنيت فيهم هالمرة. 7 8. عن إذنك لحظة. اجاك ضيوف؟ هذا اللوح اللي افتكرته أنت. ها؟ شو وينكن؟ رح الزرصوني، شوكت بيك هون. وإذا؟ هلأ بيفتكر غير شي. هو غير شي. تفضلوا انزلوا لتحت. أنا كتير بحب غوار. Vraiment؟ Oui. وكتير بحب البسط. Vraiment؟ Oui. وكتير بحب السهر. فكرة. وحاجز طاولة بالشيراتون. جو فرنساوي بيعجبك. ها vraiment؟ Oui. وبتمنى أكسبك معي بهالسهرة. وأنا بكسب حالي. D'accord. يلا لحقوا السهرة من أولها. تفضلي. صحيح غوار، بخصوص التماثيل على مهلك. بكرة بيكونوا عندك. مو مهم. بس يا ريت تمضي لنا عقد جديد لك. مو تكرام. روحي الله يجبر بخاطرك. مبروك. الله معكم. نحن ما رح نطول بالسهرة. لا طولوا. Salut. Salut. أوه. انت بس لو تعرفتي علي قبل 30 سنة ما عندك فكرة شو كنت. وين جارك؟ غوار؟ ايه وينه؟ تحت مع إيلين. امشي ننزل لعندهم. خلينا مبسوطين وحدنا. يا لطيف شو مبسوطين. أنا كنت دوجوان الحارة، أنا كنت. شو رأيك؟ ال dancing مو أحلى من الحكي؟ معقول. يلا. يا ظالمني. شو وين شريت الرقص؟ انت بعدك هون؟ لا فوق. وشو طالعك لفوق؟ الدرج. والمضروبة معك؟ رح نرقص. ناقصك والله. بدي طالع فرق 15 سنة حبس مع فطوم. شو وين إلين؟ راحت مع شوكت بيك. أنا جبتها لياخذها شوكت بيك؟ مو مكفيتك الإنجليزية؟ الله لا يشبعك. قصدي مشانك. لا أنا مكفيتني نوال. اصطفل، أنا نقيت سوزي وتركت لك إلين، ما في مضاربة؟ ممكن تاخدها وتنزلوا ترقصوا تحت؟ ما عندي مسجلة. استعير ضرابتي. شريط ضرابة منين بدي جيب؟ هلا بروح بجيب لك، بس افرقوني. ومن هون لترجع على ايش لنرقص؟ على جديانة. خير ست فطوم، رجعة قريبة؟ أجلوا الطيارة لبكرة. مصيبة. شو هالمصيبة؟ التاكسي راح ونسيتي الشناتي فيه. لا، تركتهم بالمطار. شو رأيك نتمشى شوي ونحكي بأحداث المنطقة؟ وإمتى كان في بيناتنا الحديث؟ بس غلط ما يكون. حسني فوق؟ فوق ومو فوق. شلون يعني؟ أنا ونازل دقيت عليه ما حدا رد. مشكلة، تركت مفاتيح البيت معه. خيرية لكان امشي نشوفه، بيكون عم يتعشى بالمطعم. بأنه مطعم بيتعشى؟ هذا اللي براس الشارع. وما يدبر حاله بسندويشة، ضروري المطاعم. ناقصه غزة. لا، إيه، إيه، على مهلك، راح تروحني على خلقتي. هون بيتعشى بغيابي؟ أظن. وينه؟ مو باين. بجوز تعشى وراح. ما حله، لأنه بيقعد 3 ساعات على الأكل. تفضلي ننتظره لك. ضروري يجي لمطعم مليان ستات، يروح لمطعم رجالي. إذا انقضت الشغلة بالشوفة ماشي الحال. من قراحته ما بيجيبني على المطعم ولا مرة، ما بياخذني غير لبياع الفلافل. عن إذنك لحظة. لوين؟ على الحمام. ممكن. بعد أن استمعتم إلى هذه الموسيقى حان موعدكم مع نشرة الأخبار. الموجز: على شو عم بتهز؟ شمال آسيا إلى زلازل أخبار بتهز البدن. كما تعرض جنوب إندونيسيا إلى موجة من العواصف الرعدية. إيه ها. مو فاضي يرد كازانوفا. لمين عم التلفين؟ لحسني. ليش وينه؟ من هو؟ حسني. ما بعرف. لك وين عم تلفن له؟ لمين؟ لحسني. ما كنت عم تلفن له. لك شو كنت عم تعمل؟ لقيت خط فاضي قلت اتغالظ على حدا. غوار لا تجنني، هلا قلت لي عم تلفن لحسني. عم شوف إذا رجع على البيت ولا لا. بس كنت عم تدق رقمكم. ايه مشان حدا ينزل يدق عليه. ومين هالحدا طالما مرتك مسافرة؟ صحيح مين هالحدا؟ العين الطقني شو أجل.